طبعا يا جماعة بعد ما خدنا تركيب الجهاز المناعي هناخد يعني ايه مناعة. طبعا اللي بيقوم بالعملية دي احنا قلنا الجهاز المناعي المناعة او الاميونيتي معناها الديفنس ميكانيزم اجينست فورين بودي، يعني معناها هي الميكانيكية الدفاعية ضد الأجسام الغريبة. أي جسم غريب جاي من بره الجسم، سواء فيروس بكتيريا فطر، أي حاجة من بره، الميكانيكية اللي بتدافع بيها الجسم عن نفسه هي دي اسمها المناعة. طيب انواع المناعه يا جماعه، اول حاجه الاينيت اميونيتي، يعني المناعه الفطريه او الموروثه، ودي مناعه غير متخصصه، يعني الجسم مولود بيها. تاني حاجه الاكوارد اميونيتي، معناها المناعه التي يكتسبها الافراد خلال حياتهم بغض بعد التعرض للامراض او اللقاحات، ودي بتعتبر مناعه متخصصه. يعني مثلا جه فيروس معين الجسم بيبتدي ياخد منه مناعه، بيفضل محتفظ بهذه المناعه طول ايه، طول عمر الطائر. دي اللي اسمها اكوارد اميونيتي. يبقى في اينيت اميونيتي دي طبيعيه، وفي اكوارد اميونيتي اللي هي المناعه الايه المكتسبه. اول حاجه مع الاينيت اميونيتي، يعني احنا قلنا دي الحاجات الطبيعيه اللي ربنا خلقنا بيها، تمام كده. اول حاجه في الاينيت اميونيتي هي الجلد اللي حموضه سطح الجلد دي بتمنع تكوين الميكروبات على سطحها، تمام. تاني حاجه العصارات الهضميه اللي موجوده في الدايجستيف سيستم، اللي هي دايجستيف جوسز، اللي هي العصارات الهضميه. العصارات الهضميه دي زي اللعاب وافراز المعده والعصارات الصفراء، كل دي بتاثر على البكتيريا، ما عدا النيجاتيف بكتيريا. يعني هناخده بعد كده النيجاتيف او النيجاتيف، البوزيتيف بكتيريا، او جرام بوزيتيف وجرام نيجاتيف. الجرام نيجاتيف ما بيأثرش عليها الايه، العصارة الصفراء. تالت حاجة الأهداب والإفرازات المخاطية. طبعا الأهداب اللي هي أو المايكو سيلري سيستم، اللي هي الأهداب الموجودة في المسالك التنفسية. دي بتقوم بعملية كنس وإخراج الأجسام الغريبة. والإفراز المخاطية أو الإفرازات المخاطية زي اللي موجودة في الجهاز التنفسي التصق عليها الميكروبات، فاهمني ازاي؟ وبتقوم الأهداب بعد كده بإخراجها من الايه، من الجهاز التنفسي، بالإضافة لبعض الإنزيمات المذيبة للميكروبات، اللي زي الإنزيمات اللي موجودة في اللايسوزوم، تمام كده. ودي ساعات بتبقى موجودة في الجهاز او موجودة هي في الجهاز التنفسي. بعد كده الافرازات السائله بتاعت الجسم عامه، الافرازات السائله بتاعت الجسم عامه، او الاخراجات السائله، الليكويد اكسكريشن، زي اخراج زي كده الاخراجات السائله، زي اخراج البول، بيغسل المسببات المرضيه، واحتباسه يزيد من احتمالات الاصابه بالايه، بالميكروبات. الافرازات السائله زي الليكويد سكريشن، زي الغده الدمعيه، دي بتقتل بعض الايه، الميكروبات. عمليه الالتهاب نفسه احنا عارفين اول حاجه بتحصل بعد دخول اي حاجه، او سواء حاجه خارجيه او داخليه، بيحصل عمليه التهاب. والالتهاب ده زي اي حاجه شكيت بمسمار ولا حاجه بيحصل التهاب في الجلد، والالتهاب ده بيؤدي الى اتساع الاوعيه والتورم وزياده درجه الحراره، كل الحاجات دي. وطبعا بيجي الفاجوسيتك سيلز، كل الحاجات دي من شأنها اللي هي ايه، بتدافع عن الجسم ايه، اجينست الحاجه اللي داخله من بره. بعد كده حراره الجسم، طبعا حراره الطائر احنا عارفين اللي هي بتوصل لدرجه حراره 42 درجه، وده 42 درجه اصلا ممكن تبقى وسط غير ملائم لايه، لكثير من الايه، من انواع البكتيريا، تمام كده. طبعا في الانترفيرون، سواء الانترفيرون الفا او بيتا او جاما، وده بيهاجم الخلايا اللي هي ايه، اللي هي مصابه ببعض الفيروسات. في كمان الفاجوسيتك سيلز، والفاجوسيتك سيل دي بتكون متعرف، وبعد كده البلعمه على اي حاجه ايه خارجيه، ودي تعتبر يا جماعه دي مناعه طبيعيه، يعني دي بتشتغل طبيعي ضد اي حاجه داخله ايه، داخله من بره.